تذكرة شاطر في سبيله إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلثه طائفة من الذين مخلوق الليل والنهار علم أن لن توصوه فتعبلغ المثل من القرآن علم أن سيكون منكم آخرون يضربون في الأرض يبتغون الفضل الله وآخرون القاتلون في سبيل الله فأكرموا منهم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجد عند الله هو خير مسلم واستغفر الله إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص قليلا وزد رتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وأدق وقيل إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا ذرني والمكذبين أولي النعمة وكل قليلا إن الذين قالوا وجههم مطعم ذهبوا سنذهب لمن يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيبا مخيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأغناهم وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل البلدان شيبا السماء منفطر بكانت مفعولا إن حاجة تذكرة شاطر في سبيله إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلثه طائفة من الذين مخلوق الليل والنهار علم أن لن توصوه فتعبلغ المثل من القرآن علم أن سيكون منكم آخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فأكرموا منهم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجد عند الله هو خير مسلم واستغفر الله إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص قليلا وزد رتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وأدق وقيل إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على من يقولون واهجرهم هجرا جميلا ذرني والمكذبين أولي النعمة ومخلوق قليلا إن الذين قالوا وجههم مطعم ذهبوا سنذهب لمن يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيبا مخيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأغناهم وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل البلدان شيبا السماء منفطر بكانت مفعولا إن حاجة تذكرة شاطر في سبيله إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلثه طائفة من الذين مخلوق الليل والنهار علم أن لن توصوه فتعبلغ المثل من القرآن علم سيكون منكم آخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فأكرموا منهم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجد عند الله هو خير مسلم واستغفر الله إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص قليلا وزد رتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وأدق وقيل إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على من يقولون واهجرهم هجرا جميلا ذرني والمكذبين أولي النعمة ومخلهم قليلا إن الذين قالوا وجههم مطعم ذهبوا سنذهب لمن يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيبا مخيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأغناهم وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل البلدان شيبا السماء منفطر بكانت مفعولا إن حاجة تذكرة شاطر في سبيله إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلثه طائفة من الذين مخلوق الليل والنهار علم أن لن توصوه فتعبلغ المثل من القرآن علم سيكون منكم آخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فأكرموا منهم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجد عند الله هو خير مسلم واستغفر الله إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص قليلا وزد رتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وأدق وقيل إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على من يقولون واهجرهم هجرا جميلا ذرني والمكذبين أولي النعمة ومخلهم قليلا إن الذين قالوا وجههم مطعم ذهبوا سنذهب لمن يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيبا مخيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأغناهم وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل البلدان شيبا السماء منفطر بكانت مفعولا إن حاجة تذكرة شاطر في سبيله إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلثه طائفة من الذين مخلوق الليل والنهار علم أن لن توصوه فتعبلغ المثل من القرآن علم سيكون منكم آخرون يضربون في الأرض يبتغون الفضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فأكرموا منهم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا ما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير مسلم واستغفر الله إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص قليلا وزد رتل القرآن ترتيلا
إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا ومقيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تابتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي نعمة ومخلهم قليلا إن لدينا أنكارا وجحيم ومأواهم ذهب سنذاب لمن يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيبا مخيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذهم وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الفرقان شيبا السماء منفطر بكانت مفعولا إن حاج وتذكرات شاطر في سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثا الليل ونصفه وثلث وطائفة من الذين مخلوقات الليل والنهار علم أن لن توصوه فضرب لكم مثل من القرآن لمن سيكون منكم وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا من واقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا ما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وآخر مسلم واصطبروا إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وآخر قليلا وزد القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا ومقيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تابتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومخرهم قليلا إن الذين قالوا وجحيم ومأواهم ذهب سنذاب لمن يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيبا مخيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذهم وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر بكانت مفعولا إن حاج وتذكرات شاطر في سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلث طائفة من الذين مخلوقات الليل والنهار علم أن لن توصوه فضرب لكم مثل من القرآن لمن سيكون منكم وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا من واقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجد عند الله وآخر مسلم واستغفروا الله إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وآخر قليلا وزد القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا ومقيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تابتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومخلهم قليلا إن الذين قالوا وجحيم ومأواهم ذهب سنذاب لمن يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيبا مخيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذهم وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر بكانت مفعولا إن حج وتذكرات شاطر في سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلث طائفة من الذين مخلوقات الليل والنهار علم أن لن توصوه فضرب لكم مثل من القرآن لمن سيكون منكم وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا من واقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا ما تقدموا لأنفسكم من خير تجد عند الله وآخر مسلم واستغفروا الله إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وآخر قليلا وزد القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا ومقيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تابتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومخلهم قليلا إن الذين قالوا وجحيم ومأواهم ذهب سنذاب لمن يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيبا مخيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسول فعصى فرعون الرسول فأخذهم وبيلا كيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر بكانت مفعولا إن حج تذكرات شاطر في سبيل إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلث طائفة من الذين مخلوقات الليل والنهار علم أن لن توصوه فضرب لكم مثل من القرآن علم أن سيكون منكم وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا من واقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا ما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير مسلم واستغفر الله إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وآخر قليلا وزد القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا ومقيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تابتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومخلهم قليلا إن الذين قالوا وجحيم وأطفأوا ذهب سنذاب لمن يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيبا مخيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذهم وبيلا كيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر بكانت مفعولا إن حج تذكرات شاطر في سبيل إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلث طائفة من الذين مخلوقات الليل والنهار
علم أن لن توصوه بدعوة كرمسر من القرآن علم سيكون منكم وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاذكروا مسلمين وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وآخر مسلم واصبروا إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه ومنكم قليلا وزد ورتل القرآن ترتيلا إن سنرجع قوما ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وقيل إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاستغفره وقيل واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولئك نعمة ومخلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيم ومأواهم جهنم وسعيرا نريم يوم ترجف الله والجبال كانت الجبال كثيبا مهيلا إن أرسلنا عليك رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأغواه وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل البلدان شيبا السماء منفطر بكانت مقولا إن خالد تذكرات شاطر في سبيلا إن ربك يعلم كتكم أجر من ثلث الليل ونصفه وثلث طائفة من الذين مكروا قدر الليل والنهار علم أن لن توصوه بدعوة كرمسر من القرآن علم سيكون منكم وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاذكروا مسلمين وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وآخر مسلم واصبروا إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه ومنكم قليلا وزد ورتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وقيل إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاستغفره وقيل واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولئك نعمة ومخلهم قليلا إن الذين قالوا وجحيم ومأواهم جهنم وسعيرا نريم يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيبا مهيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأغواه وبيلا كيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل البلدان شيبا السماء منفطر بكانت مقولا إن خالد تذكرات شاطر في سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلث طائفة من الذين مكروا قدر الليل والنهار علم أن لن توصوه بدعوة كرمسر من القرآن علم سيكون منكم وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا مسلمين وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا ما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وآخر مسلم واصبروا إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه ومنكم قليلا وزد ورتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وقيل إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاستغفره وقيل واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولئك نعمة ومغفرهم قليلا إن الذين قالوا وجحيم ومأواهم جهنم وسعيرا نريم يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأغواه وبيلا كيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل البلدان شيبا السماء منفطر بكانت مقولا إن خالد تذكرات شاطر في سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلث طائفة من الذين مكروا قدر الليل والنهار علم أن لن توصوه بدعوة كرمسر من القرآن علم سيكون منكم وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا مسلمين وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا ما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وآخر مسلم واصبروا إن الله غفور رحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه ومنكم قليلا أو زد ورتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وقيل إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاستغفره وقيل واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولئك نعمة ومخلهم قليلا إن الذين قالوا وجحيم ومأواهم جهنم وسعيرا نريم يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيبا مهيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأغواه وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل البلدان شيبا السماء منفطر بكانت مقولا إن خالد تذكرات شاطر في سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلث طائفة من الذين مكروا قدر الليل والنهار علم أن لن توصوه بدعوة كرمسر من القرآن علم سيكون منكم وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا مسلمين وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا ما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير مسلم واستغفروا الله إن الله غفور رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه ومنكم قليلا وزد ورتل القرآن ترتيلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وقيل إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاستغفره وقيل واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولئك نعمة ومخلهم قليلا
إن لدينا أنكالا ودهما ومطعم سنذهب نليما يوم ترجف الأرض والجبال كانت الجبال كثيبا مهيلا إن أرسلنا عليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسول فعصى فرعون الرسول فأغماكم وبيلا فكيف تتقون أن كفرتم يوم يجعل البلدان شيبا السماء منفطر بكانت مفعولا إن خالق تذكرات شاذ على سبيلا إن البقيع من كتكم ماجنا من سلسة للوارث فهو سلسة طائفة من الذين مكروا كذروا ليلا ونهار لمن لم توصوه فضاب لكرمة من القرآن غالبا سيكون منكم آخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاذكروا رحمة الله وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وآخر مسلم واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.